اهلا وسهلا ومرحبا بك في مجموعه تمييز مجددا. اليوم غادي نشوفوا كيس كان بيزنس برو. بزاف ديال المقاولين ورجال الاعمال كيعتبروه مجرد وثيقه، مرحله ضروريه في طلب الكريدي، بحال شي فرض منزلي بغيتي تعطيه لاستاذك الاسبوع المقبل. الحقيقه راه مغايره تماما. دراسه الجدوى هي مجموعه من الاستراتيجيات. الا كانت استراتيجياتك عيانه، راه دراسه الجدوى ديالك غادي تكون فاشله. والا كانوا استراتيجياتك اللي في راسك زينه، دراسه الجدوى ديالك عندها حظوظ كثيره باش تنجح. الاغلبيه ديال المستثمرين والمقاولين ما كيعرفوش يقادوا هذا البلان دافير، وكيلتجئوا لخدمات بعض المختصين في المجال. ما فيها عيب، بالعكس كيربحوا الوقت. ولكن كيف ما قلت لك في الفيديو ديال البارح، انت كمقاول ما كرهتكش تصاوب بنفسك. علاش؟ حيت عندك بزاف د الوقت دابا، وانت الوحيد اللي عارف وفاهم بعمق الفكره ديالك، واشنو ناوي دير واشنو بغيتي. حاول تخيل دراسه الجدوى ديالك بحال طابلو دبور ديال طوموبيلتك. كاينين كيبانوا ليك جميع الاشارات كلها، ها السرعه، ها الريزيرفوار، راه هو خطه العمل وخطه طريق مشروع مستقبلك. الجوده ديال دراستك كتساوي الجوده ديال الاستراتيجيات ديالك. الا عاد جيت في المجال المقاوله، عارف بانه ماشي سهل. باقي ما عندكش المؤهلات والمعارف، ماشي المعارف. المعارف pour juger correctement la situation. C'est pour cette raison que je vous recommande de vous former sur ce sujet. وكنحييك لانه هادشي اللي كدير دابا نيت بمتابعتك لهاد السيري د فيديو. ابون طوا باش ما يفوتك حتى شي فيديو. وإلا عاد اكتشفتيني واكتشفتي ماشين، رجع شوف الفيديوهات السابقه، كلها عامره دي بيبي دور نابعه من تجربتي في عالم المقاوله والمغامره. وإلا حصلتي ما ترددش في استشارتي، ها بلاصه لي كومونتير لتحت، كتب لي سؤالك نجاوبك في الحين. مرحبا والف مرحبا. خليني نقترح عليك دابا ما ديفينيسيون تري سامبل دو سو كي ان بيزنس بلان. دراسة الجدوى هي خلاصة استراتيجيتك في العمل مستقبلا. طبعا هي الطريقة باش غادي تمزج الجوانب الثلاثة الأساسية اللي في شريتك: منتوجك، تسويقك، وماليتك، شكارتك. وتفحص فكرتك واش واقعية ولا لا. هذه هي المسائل اللي خاصك تراعيها في تخطيط دراستك. دونك راه ما كنصاوبوهاش غير البنكي ولا غير باش نشد الكريدي. راه دراسة الجدوى غادي تعاونك في تنظيم افكارك، في برمجة خطواتك الاولى في عالم المقاولة، pour anticiper tes erreurs dans vos stratégies, pour contourner et vous diriger vers le succès ان شاء الله. واحد الخطأ اللي اكتشفتيه وانت كتقاد دراستك ما غيكلفك والو، من غير دقائق د الخدمة. ولكن إلا ما اكتشفتي الخطأ حتى من بعد أسابيع ولا شهور من انطلاقك، راه كلام آخر. غادي يكلفك خطأك الفلوس وشهور، ولا نقدر نقول أعمال ديال الجهد باش تقدر تصلحو. لا ديفيرونس اي انورميسيم بين إلا عقتي بالخطأ في دراسة جدواك ولا إلا عقتي به من بعد. وهذه هي القيمة المضافة الحقيقية ديال دراسة الجدوى، فاش كتخططها لراسك بتأني وبعقلك. كلكم المقاولين خاصكم تحطوا هذه الفكره بعين الاعتبار. كل شي شركات اللي كنصاوب اللي درت كنصاوب لهم بيزنس بلان، سواء بغيت نطلب كريدي ولا لا. وها الاخير فيهم اللي صوبت في مارس الاخير حطيتو لك للتحميل مجانا. كليكي على لو ليان بلو في لا ديسكريبسيون، دخل سميتك وعنوانك الالكتروني، في دقيقه غتلقى عندك. سي ان طابلو دبور اللي كنبقى متبع من بعد ديماراج ديال لا سوسيتي، وكنحلل وكنشوف نتائجي بالمقارنه مع توقعاتي اللي درت من قبل. وإلا كاينه شي حاجه اكثر من هكا قولها لي. ملي بديت هاد السيري ديال الفيديو وانا كنحاول نقنعك باهميه تخطيط دراستك بوحدك. ايوا ما تحشمنيش يا صاحبي، بدا توكل على الله، كون واضح، كونسي، بريسي، وايفيتي الجارغون واللونغاج تكنيك. ما تفلسفش علينا. ها منتوجي، ها تسويقي، ها شكارتي الماليه ديالي. يلا بارطاجي معايا فين وصلتي، فين حصلتي، كومونتي، لايكي، ابونطوا كيف خلاتها فنونه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.